وسعدتم أوقاتا بكل خير أعزائي المشاهدين إلى هذه الحلقة الجديدة من مقابلة خاصة وضيف فيها السيد إيهاب نصر، وهو الرئيس التنفيذي لمجموعة مقدام القابضة، آخر الشركات الوافدة إلى بورصة قطر ضمن الأسواق الناشئة. مرحبا بك أستاذ إيهاب. شركة عائلية لا يزيد عمرها عن ال4 سنوات تتحول إلى شركة مساهمة عامة. ما هي العوامل والدوافع التي دفعت بهذا التحول المبكر لهذه الشركة لأن تتحول إلى النمط المساهم العام؟ من أهم الفوائد أو أهم العوامل التي دفعتنا إلى إدراج مجموعة مقدام في السوق المالي هو ضمان استمرارية الشركة. فسيد العزيز، أنت تعلم أنه من خلال التوجه إلى إدراج الشركة تعمل على توسيع قاعدة المساهمين، ومن خلال توسيع قاعدة المساهمين فبتقلل من اعتماد الشركة على وجود على مساهم أو مجموعة من المساهمين، وبالتالي إذا أحد المساهمين رغب بالانسحاب من الشركة فآليات السوق هي بتوفر له هذا الانسحاب بغض النظر عن استمرارية الشركة. آليات السوق هي بتوفر لنا آليات تساعد الشركة على النمو وتمويل عمليات التوسع التي بتشهدها، وهذا احنا في مقدام اذا انت تابعت النمو والتطورات الحاصله بشركه مقدام عبر ال3 سنوات الماضيه، كان في هناك نمو مضطرد ومستقر وباتجاهات ثابته. خليني أدخل معك بما جاء في مذكرة المعلومات أو ما يسمى بنشرة الإصدار فيما يتعلق بالبيانات المالية للشركة ويعني مركز التشغيل لها. معظم العقود الموقعة مع شركائكم الرئيسيين خاصة يعني قطر البترول وقطر ايرويز وغيرها من الشركات تنتهي بنهاية العام الحالي، وغالبية هذه العقود بحسب ما هو واردي غير قابلة للتجديد، وإيرادات العقود تقريبا بتمثل 90% أستاذ إيهاب بالنسبة لإيرادات الشركة. كيف بدك تتعامل مع هي المخاطر في ظل بأنه مع نهاية هذا العام ينتهي الأمر؟ هل بتراهنوا على موضوع الصيانة؟ احنا خلينا بالإجابة على هذا السؤال، ولابد انه ننظر لمجموعة مقدام من خلال شركاتها التابعة. في احدى الشركات التابعة هي مقدام للإنذار المبكر، وهذه الشركة تقوم على ربط المباني والمنشآت بمركز القيادة الوطني من خلال أنظمة الكشف عن السرقة والحريق. واحنا اليوم في عندنا بعض الجهات عليها متطلب إلزامي للربط بهذه آليات الكشف عن السرقة والحريق، وهذه المتطلبات كونها إلزامية فهي متجددة بطبيعة الحال. هذا فيما يتعلق في شركة مقدام للإنذار المبكر. أما فيما يتعلق بشركة مقدام للتكنولوجيا، هي صحيح أن العقود هذه عقود محددة المدة وتنتهي بإقامة هذه المشاريع ووضعها موضع التنفيذ، لكن هون لابد من الالتفات والانتباه إلى طبيعة هذه الشركة. هي شركة عاملة بالقطاع التكنولوجي، وفي العادة بعد الانتهاء وإقامة المشاريع معظم العقود اللي احنا بننفذها وتسليمها لأصحاب المشاريع بندخل في عقود صيانة قد تستمر من سنة إلى 3 سنوات. هذا الشيء حد من الاعتماد على قطاع معين، وكونه القطاع يتداخل مع كافة القطاعات الاقتصادية، فنحن بنتوقع أنه نسب النمو عندنا في القطاع التكنولوجي تفوق حتى نسب النمو للاقتصاد ككل. بدي أعود معك للبيانات المالية أستاذ إيهاب. الذمم المدينة والمستحقة من العملاء تقريبا بتمثل 55% من موجودات الشركة، وبالتالي هذه نسبة مرتفعة مثل ما بتعرف. كيف بدك تتعامل مع هاي المخاطر؟ في الواقع هنا لابد انه من ربط هذه الحقيقه بطبيعه القطاع. هو هذا قطاع تكنولوجي ويختلف تماما عن القطاعات الصناعيه. القطاعات الصناعيه من احد مقوماتها الاساسيه وجود مباني ومعدات واليات، اما في القطاع التكنولوجي فرأس المال الحقيقي هو المعرفه. فعلى سبيل المثال أحد عناصر المعرفة الموجودة عندنا وليست ظاهرة في البيانات المالية براءة الاختراع. احنا الحمد لله في مقدام للإنذار المبكر استطعنا تطوير براءة اختراع قطرية أدت إلى ربط كافة المباني والمنشآت على مستوى الدولة وربط 4000 عميل مع وزارة الداخلية. فهذه هي المقوم الرئيسي للصناعة التكنولوجية اللي هو المعرفة،
وهذا غير مترجم في البيانات المالية. وكونه إحنا نسب الذمم هي نسب مرتفعة، فإحنا من البداية اتبعنا سياسة متحفظة وسياسة مدروسة تجاه الذمم. فعلى سبيل المثال عندما نتعاقد مع أي قطاع أو مع أي شركة، بالنسبة للقطاع العام فإحنا لا يوجد عندنا أي مشكلة بالتعامل مع القطاع العام، لأنه المخاطر اللي تأتيك من القطاع العام هي آتيتك من الدولة. والجزء الآخر الشركات القطاع الخاص، وهنا في الشركات القطاع الخاص إحنا بنقسمها في مقدام إلى قسمين: شركات كبيرة ولها سمعة طيبة، وشركات صغيرة ويوجد عليها مخاطر أو تخوفات ائتمانية. هذه السياسة المتحفظة والحمد لله ترجمت في البيانات المالية. محفظة الذمم المدينة عندنا هي محفظة ممتازة، وهذا الأمر مؤكد عليه بتقرير مدقق الحسابات الذي خلال الثلاث سنوات الماضية لم يبدي أي تحفظ على قيم مخصصات الذمم الموجودة عندنا. وترجمة أخرى لجودة محفظة الذمم المدينة عندنا هو التصنيف الائتماني الذي حصلنا عليه من ستاندرد اند بورز تريبل بي ماينس، وهذا تصنيف ائتماني استثماري. وهذا التصنيف والحمد لله وضعنا ضمن قائمة أفضل 25 شركة خاصة في الشرق الأوسط وشمال إفريقيا. لكن وعلى كل ما ذكرته ربما من مزايا حققتها الشركة، عم نشوف أنه أرباحها بالربع الأول تراجعت 19%. هون اسمح لي أوضح بس الخلفيات والعوامل الاقتصادية المحيطة عند المقارنة. احنا في الواقع بالربع الأول 2021 بنقارنه بالربع الأول ب 2020. كما تعلم أستاذ الفاضل أنه الآثار الاقتصادية للكورونا ابتدأت بنهاية الربع الأول من العام 2020. فهنا احنا بنقارن ربع في كورونا مع ربع ما في كورونا، فالمقارنة غير عادلة. طبعا أنا لا أنكر أنه لما الكورونا أثرت علينا هي بشكل سلبي في البداية، وذلك من خلال القيود والتباعد الاجتماعي. فعلى سبيل المثال إحنا شركة مقاولات تكنولوجية واجب علينا تنفيذ المشروع وواجب الانتقال لهذه المشاريع. القيود التي فرضت علينا بسبب كوفيد 19 أدت إلى تأخير في عملية الفوترة. يعني قياسا على كلامك أخي إيهاب، يعني أرباح الربع الثاني أكيد رح تكون قياسية، لأنه عم نقارنها بربع كان الاقتصاد شبه مغلق في قطر. أرباح الربع الثاني حتكون يعني استدركنا فيها التراجع اللي حصل إن شاء الله. بدي أتوقف هناك عند بيت القصيد، وهو يعني سعر السهم 5 ريال ونصف، تقريبا هو 4 أضعاف القيمة الدفترية. وهذا السعر يعني حقيقة أثار حوله كثير من التساؤلات في السوق القطري بشكل عام. على ما اعتمدتم في تحديد علاوة إصدار عند 4.5 ريال، وبتقديرك قديش رح يكون هذا سعر السهم مقبول عند المستثمرين؟ لما استكملنا متطلبات الإدراج مع هيئة قطر للأسواق المالية، كان جزء من هذه المتطلبات وضع تقرير تقييم من قبل مدقق حسابات مستقل، مقيم مستقل. وكانت هذه بناء على وضع خطة عمل وخطة استراتيجية وتوقعات لفترة 5 سنوات مستقبلية. وبناء على المناقشات التي تمت ما بيننا وما بين مقيم المستقل، وصلنا إلى أرباح مستقبلية تم تحديدها بدرجة التدفقات النقدية المستقبلية، وتم تحديدها بدرجة موثوقية ممتازة. وبعد ما تم تحديد هذه التدفقات النقدية المستقبلية تم خصمها إلى القيمة الحالية، وبناء عليه ظهرت عندنا هذه النتيجة. وعند مقارنة القيمة العادلة بالقيمة الدفترية، أنا لابد أني أرجع معك إلى نقطة سبق تكلمنا عنها، ألا وهي المعرفة وبراءات الاختراع والموجودات الغير الملموسة والشهرة. وهذه الأمور مقدام لم تعكسها في البيانات المالية، غير معكوسة في البيانات المالية لمجموعة مقدام. خلينا نطلع على الأرباح اللي حققتها مقدام خلال الثلاث سنوات الماضية. عندما نطلع على مستوى الربحية لمجموعة مقدام على مستوى السهم الواحد، فهي حققت بالمعدل حوالي نص ريال. وهاي النص ريال هنا لابد انه احنا نقارنها بالقيمة سعر الادراج. هل تعتقد بانه 5.5 ريال قيمة عالية اذا لسهم يعطيك نص ريال؟
بدي أعود معك مرة ثانية أخي إيهاب بخصوص مذكرة المعلومات. عم نشوف أنه بحسب الملاك الرئيسيين بنشوف أنه في تركزات بالسهم بأكثر من شخصين أو ثلاث أشخاص. وبتقديرك يعني كيف رح يكون هذا الموضوع أثره على سيولة السهم؟ شو تعليقك؟ موضوع السيولة هو موضوع تم دراسته من قبل مجلس الإدارة، وتم وضع عدة مبادئ لمواجهة هذا الموضوع. إحدى المبادئ الرئيسية اللي أقرها مجلس الإدارة إنه إحنا في عملية الإدراج لابد من أن نستهدف المحافظ الاستثمارية ونستهدف الأفراد على حد سواء، وبتم استهدافهم من خلال تلبية معرفة توقعاتهم وتلبية توقعاتهم. هذا المبدأ الأول. والمبدأ الثاني إنه يكون في عندنا التزام كامل بمبادئ الحوكمة المؤسسية والشفافية والإفصاح، بالإضافة إلى أن إحنا نستهدف توسيع قاعدة المساهمين، وكلما زاد عدد المساهمين كلما تحسنت السيولة. نسبة القروض لحقوق المساهمين تقريبا هي 27%، وبالتالي هذا رقم مريح بالنسبة العام للشركة. فيما يتعلق بقدرة المجموعة على خدمة الدين أو ربما الذهاب إلى أسواق الدين المحلية لتمويل مشاريع الشركة المستقبلية، شو ممكن نحكي عنها؟ اسمح لي أني أسترجع بعض الأرقام معك من البيانات المالية اللي موجودة لمجموعة مقدام. القروض بلغت في مجموعة مقدام بنهاية 2020 ما يقارب 15 مليون، والموجودات النقدية بلغت حوالي 15 مليون. فلما نتكلم عن صافي مديونية فصافي المديونية تكاد أن تكون تصل إلى الصفر. وهذا الشيء بنعكس على صلابة مركز مالي، وكان نتيجة سياساتنا المتحفظة والمدروسة في عملية التعامل وأخذ العقود والتوقيع مع المشاريع. بدي ارجع معك للبيت القصيد او ما يسال عنه المساهم، وهي التوزيعات بنهايه العام. عم نشوف انه العائد على حقوق المساهمين تقريبا بيساوي 39%، وهي نسبه ممتازه جدا. بالتالي هذه النسبه والعائد على السهم تقريبا نصف ريال، هل بشجعكم انه نشوف هالسنه توزيعات سخيه؟ وشو سياسه التوزيع بالنسبه للمجموعه؟ في مجموعة مقدام احنا تم اتخاذ قرار باعتماد سياسة المتبقي من الأرباح. وسياسة المتبقي من الأرباح هذه السياسة تقوم على دراسة كافة العوامل المحيطة، من حيث احتياجات التوسع، أسعار الفائدة، متوسطات العائد المتوقع من قبل المساهمين. وبعد ذلك بعد دراسة كل هذه المعطيات يتم الخروج بتوصية من قبل مجلس الإدارة إلى الجمعية العامة للمساهمين لاعتماد مبالغ التوزيعات عن أرباح السنة. مجموعة مقدام خلال السنوات الماضية استطاعت أن توزع عوائد للسهم الواحد 30 درهم، وإن شاء الله إحنا نتوقع في المستقبل أنه نحافظ إن لم نستطع أنه نحسن هذه النسبة. الأستاذ إيهاب نصر الرئيس التنفيذي لمجموعة مقدام القابضة، أشكرك سيدي شكر جزيل. كنت معي في CNBC عربية في هذه الإطالة ضمن مقابلة خاصة. وأنتم أعزائي المشاهدين نشكر لكم حسن المتابعة، وإلى لقاء قريب.